احنا مطالبنا ناس كسبه. احنا يا اما انت تريد تنفذ مشروعك انطينا بديل، هذا اللي نريده احنا منك. شو نريد؟ اكو ساحات احسن ما عندكم ساحات اعطونا خلينا نقعد بها هناك. الوزير هو مو ناشد، الوزير ما قال يابا انطيكم ساحات ومكانها. نريد اما يعطونا بديل ويشوفوا لنا مكان عمي ويقول هاي عيشوا بي. احنا شنو رايدين؟ عصيان لا نعصي.